الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة الأكارم، نحن وإياكم في الحلقة السابعة من حلقات سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. وما أروع الإنسان أن يعيش مع النبي صلى الله عليه وسلم في أيامه ولحظاته، وما أروع أن يعيش المسلم ويسمع حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، وكيف عانى وكيف بذل عليه الصلاة والسلام، وكيف كانت عيشته وتعامله مع الناس مسلمهم وكافرهم. أيها الأحبة الأكارم، وعليكم السلام ورحمة الله. وصلنا وإياكم أن النبي صلى الله عليه وسلم بدأ يفكر أن يدعو خارج مكة لعدم وجود الاستجابة التي يرغبها صلى الله عليه وسلم، وإن أسلم معه النزر اليسير. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف، وهي تبعد تقريبا ما يقارب من 60 كيلا. فذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الطائف، ومر على القبائل في طريقه فدعاهم إلى الإسلام، ولم يسلم معه أحد. ثم دخل إلى الطائف والتقى بثلاثة رؤساء من رؤساء ثقيف، وهم عبد ياليل ومسعود وحبيب بن عمرو بن عمير الثقفي. فشرح لهم الإسلام وبين لهم الأمر، فقالوا مقولتهم العجيبة. قال الأول: أنزع أستار الكعبة إن الله أرسلك، والعياذ بالله. ثم قام الآخر وقال: ما وجد أحد إلا أنت أن يرسلك إلينا. ثم قام الثالث وقال: أنت أعظم وأخطر أن أتكلم معك، فإن كنت نبيا حقا فأنت أخطر أن أتحدث إليك، وإن كنت كاذبا فأنزه نفسي الحديث معك. فتركهم النبي صلى الله عليه وسلم وقال لهم: اكتموا عني إذا لم تقبلوا الإسلام. ثم ذهب النبي صلى الله عليه وسلم يدور على قبائل في الطائف، وجلس ما يقارب من 10 أيام، ولكن لم يسلم معه أحد. بل بعد تلك 10 أيام أرسل أولئك القبائل سفهاءهم وصبيانهم بأن يؤذوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرموه بالحجارة وشقوا رأس زيد بن الحارثة وكان معه. وخرج النبي صلى الله عليه وسلم من الطائف حزينا كثيرا من ما فعلوا به صلى الله على نبينا محمد. فمن شدة ما دفعوه ورموه بالحجارة لجأ النبي صلى الله عليه وسلم إلى حائط لعتبة بن ربيعة وأخيه، فجلس النبي صلى الله عليه وسلم بجوار ذلك الحائط، وقال دعاءه المشهور، قوله صلى الله عليه وسلم: إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك علي غضب فلا أبالي، ولكن رحمتك هي أوسع لي. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. قالها النبي صلى الله عليه وسلم وكأن الدعاء يتكلم عن الحزن والألم الذي أصاب النبي صلى الله عليه وسلم، وكأنه في تلك اللحظات قد اجتمع له هموم الدنيا وتألم من فعل أولئك به صلى الله على نبينا محمد. في تلك اللحظات لما رأى عتبة بن ربيعة وأخيه النبي صلى الله عليه وسلم، أرسل خادمه عداس إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعذق من العنب. فلما قدمه عداس إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه الصلاة والسلام: بسم الله. قال: إن هذا القول لا يقوله أحد هنا، فمن أنت؟ قال: ومن أنت؟ قال: أنا رجل نصراني. قال: من أين؟ قال: من نينوى. قال: من قرية نبينا يونس أخي يونس. قال:
وهل تعرفه؟ قال هو نبي وأنا نبي. فأقام وأكب عداس على النبي صلى الله عليه وسلم يقبله ويبكي. فمن الروايات أنه أسلم، فلما عاد إلى عتبة قال إن دينك خير مما هو عليه فلا يفسد عليك دينك، والعياذ بالله. بعد ذلك فكر النبي صلى الله عليه وسلم أن يتجه إلى مكة ويعود إليها، وقد خرج منها طريدا مما آذوه صلى الله على نبينا محمد. فلما هو في طريقه إلى ذلك إلى مكة أرسل الله جل وعلا له نفرا من الجن، فلما وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. أسلم مباشرة أولئك النفر من الجن، ثم ذهبوا إلى قومهم من الجن يدعونهم إلى ذلك الإسلام. ولكأن تلك اللحظات وذلك الوفد الذي أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم من الجن يسلي خاطر النبي صلى الله على نبينا محمد، فإن لم يستجيب لك البشر فإن الجن تستجيب لك. وكذلك كان تسلية للنبي صلى الله عليه وسلم بأن دعوته تبلغ الآفاق، فالجن ليس لهم مكان، يطيرون في الآفاق، وهذا تسلية للنبي صلى الله على نبينا محمد. تقول عائشة رضي الله عنها: سألت النبي صلى الله عليه وسلم هل مر عليك يوم أشد من يوم أحد؟ قال: أشد علي حينما عرضت نفسي على عبد يا ليل فرموني بالحجارة وطردوني، فإذا بجبريل عليه السلام ينزل ومعه ملك الجبال فيقول: يا محمد، إذا أردت أن يأمر الله ملك الجبال فيطبق عليهم الأخشبين وهو الجبلين عظيمين في مكة. فقال صلى الله عليه وسلم: لا، لعل الله أن يخرج من أصلابهم من يعبد الله ولا يشرك به شيئا. صلى الله على نبينا محمد. ولذا هذه أيها الأحبة النفوس العظيمة الكبيرة مهما أصيبت ومهما أوذيت ومهما أصابها من شيء فهمتها عالية ترتقي لمعالي الأمور وإن كان الأمر بين يديها. يعني حينما لو أمر النبي صلى الله عليه وسلم جبريل بأن يأمر الله ملك الجبال أن يطبق عليهم الأخشبين فإنه جزاء لهم بإيذائهم للنبي صلى الله عليه وسلم، وإن هذا الأمر يستجاب للنبي صلى الله عليه وسلم، وإنه من حق النبي صلى الله عليه وسلم أن يدافع عنه الله جل وعلا. ومع ذلك كان صلى الله عليه وسلم صبورا حليما ذو رؤية ثاقبة وبعيدة، لعل الله يخرج من أصلابهم من يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. ولذا أقول أيها الأحبة: إذا تعسر عليك أمر من الأمور وأنت تريد بها وجه الله فلا تستعجل، لا تستعجل، لعل الله جل وعلا يحدث بعد ذلك أمرا. إذا بذلت وصدقت ووفقت لبذل وأنت صادق النية لا تستعجل، لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. هكذا هو رؤية النبي صلى الله عليه وسلم للأحداث، لعل الله يخرج من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. ولذا من أعظم مميزات التأثير على دعوة الناس أن يكون عند الإنسان نفس طويل كنفس النبي صلى الله عليه وسلم. لا ينظر الإنسان مرة ومرتين يدعوهم مرة ثم انتهت ويقول ما بيستفيد منا شيئا. كم نسمع من هذا الكلام. لما ذهبوا للشيخ ابن عثيمين قالوا جار لنا لا يصلي، فقال كم مرة زرتموه وصصحتوه؟ قالوا والله يا شيخ يمكن أكثر من 4 إلى 5 مرات. فكان يقول الشيخ ابن عثيمين قال كان لي جار لا يصلي زرته أكثر من 100 مرة. لذا ينبغي أيها الأحبة دائما حينما نريد الإصلاح والدعوة والتأثير أن يكون عندنا نفس عالي جدا. ما وفقت للمرة الأولى المرة الثانية الثالثة الرابعة أبدا لا تيأس. وهذا دين الله جل وعلا لا يقبل اليائسين.
ولذا من أعظم ما تجد من مواقف النبي صلى الله عليه وسلم بذل الفأل في قلوب أصحابه رضي الله عنهم عليه الصلاة والسلام. يبذل عليه الصلاة والسلام من المواقف العظيمة جدا لكي يثبت في رؤيتهم وفي قلوبهم أن دين الله منصور، وأن كل ما يصاب في هذا الطريق هو بإذن الواحد الأحد توفيقا من الله وأجرا ورفعة وعلو منزلة. بعد ذلك أيها الأحبة، توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة، فكان يقول له زيد بن حارثة: إلى أين تتجه؟ قال: لعل الله يأتي بها مخرجا وفرجا. فلما قربوا من مكة أرسل على الأخنس بن قيس فقال: أنا من الموالي ولا أجير، لأنه يطلب من يجيره ليدخل مكة لكي يسلم من إيذاء قريش. فأرسل بعد ذلك على سعيد بن عمرو فقال: إنني لا أجير بني كعب، والنبي صلى الله عليه وسلم من قبيلة بني كعب. ثم أرسل على عدي بن مطعم فقال: نعم. ثم نادى في قومه وأخذ سلاحه وخرج إلى مدخل مكة، وذهب مع النبي صلى الله عليه وسلم بسلاحه معه أبناؤه حتى دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة، وطاف على الكعبة وصلى ركعتين، وكان واقف عند رأسه عدي بن مطعم حتى وصل إلى منزله، فالتقى به أبو جهل بعدي فقال: اتبعته أم أجرته؟ قال عدي: بل أجرته. قال: أجرنا من أجرت يا عدي. ثم دخل النبي صلى الله عليه وسلم منزله، ومكث عليه الصلاة والسلام في مأمن بجوار عدي بن مطعم، وكان يحسب النبي صلى الله عليه وسلم له موقفه لما في معركة من المعارك كان يبحث عنه. فلما أسروا من كفار قريش في بدر قال: لو أن عدي حيا وطلبني في هؤلاء لأعطيته إياه، إكراما ووفاء من النبي صلى الله عليه وسلم في موقفه. بعد ذلك في السنة 11 أو السنة 10 في ذي القعدة بدأت الوفود تأتي إلى مكة للحج، وبدأ النبي صلى الله عليه وسلم سرا وليلا يذهب إلى القبائل يدعوهم إلى الإسلام، فدعا كثيرا من القبائل منهم فزارة وغسان ومرة وسليم وعبس وكندة وبني كلب، ولكن لم يسلموا. من المواقف التي حصلت قبيلة عامر بن أبي صعصعة، وذلك أن أحدهم قال أن لما النبي صلى الله عليه وسلم شرح لهم الإسلام قال أحدهم: فإن بايعناك وناصرناك ومت بعد ذلك أيرجع الأمر إلينا؟ يعني أن نقود العرب. قال: لله الأمر من قبل ومن بعد، يعني ليس بيدي شيء، لله الأمر. فقال: ليس لنا في ذلك حاجة. ثم مر النبي صلى الله عليه وسلم على بعض القبائل كما ذكرت فلم يسلموا. من الذين أسلموا فرادى وهم من خارج مكة سويد بن الصامت، وكان شاعرا وحكيما، فالتقى بالنبي صلى الله عليه وسلم وسمع من كفار قريش أنه شاعر، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما عندك؟ قال: عندي الحكمة. قال: اسمعني إياها. فأسمعه شيئا من الشعر، فأسمعه بعد ذلك شيء من القرآن صلى الله عليه وسلم فأسلم، ثم ذهب إلى المدينة، وقيل قتل في معركة بعاث. كذلك أيها الأحبة قبيلة وفدا من الأوس أتوا إلى قريش ليتحالفوا معهم قبل معركة بعاث، ولما أتوا سمع بهم النبي صلى الله عليه وسلم فتوجه إليهم وجلس معهم وقال: ألا أؤتيكم بشيء بخير ما جئتم به؟ قالوا: ما هو؟ فتحدث عن الإسلام، فقام منهم رجل اسمه إياس بن معاذ وقال: يا قوم والله أنه خير مما جئنا به. فقام رئيسهم وحثى بتراب على وجه إياس بن معاذ وقال: اصمت، ما أتينا لهذا. ثم تركوا النبي صلى الله عليه وسلم وعادوا إلى المدينة. يقال أن إياس بن معاذ كان يتمتم ويذكر أذكارا ويسبح الله جل وعلا قبل مواته، وقيل هذه واردة على إسلامه. كذلك من الذين أسلموا فرادى أبو ذر الغفاري، وقصته العظيمة الرائعة
أن أبو ذر أرسل أخوه ليستخبر الأمر من هذا الرجل، فذهب أخوه وبحث عن النبي صلى الله عليه وسلم وسمع منه، ثم عاد إلى أبو ذر فقال: ما الأمر؟ قال: سمعته يدعو إلى الخير وينهى عن الشر. فيقول أبو ذر: فلم يشبع ما في نفسي، فذهبت إلى مكة وعلمت بأنهم يحذرون من محمد صلى الله عليه وسلم وأنهم يؤذون من يأتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فبقيت بجوار الكعبة. فأتاني علي بن أبي طالب وقال علي بن أبي طالب: رجل غريب أتريد زادا؟ قال: نعم. قال: فاتبعني. ثم ذهب أبو ذر مع علي بن أبي طالب فأطعمه ولم يحدثه بشيء. ثم أتى اليوم الثاني فإذا أبو ذر جالس بجوار الكعبة. قال: هل وجدت بغيتك أو منزلك؟ قال: نعم. قال: فاتبعني. ثم دخل به إلى علي بن أبي طالب إلى منزله وأطعمه وقال: ما أمرك؟ قال: تكتم عني؟ قال: نعم. قال: لقد أتيت أبحث عن رجل يدعو أنه نبي. فقال: إنني إن وجدته أشرت لك بإصبعي، وإن رأيت أحدا يكشف أمرنا حركت أكرمكم الله حذائي. فذهب به حتى وصل بجوار النبي صلى الله عليه وسلم وأشار إليه ثم ذهب. فجلس أبو ذر مع النبي صلى الله عليه وسلم ودعاه وبين له وقرأ له شيئا من القرآن. مباشرة أسلم أبو ذر. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ارجع إلى قومك وادعهم إلى الإسلام ثم أتني بهم. فقال: والله يا رسول الله ما أخرج حتى أصدح بين أظهرهم. فقام أبو ذر وقال: أشهد أن بين كفار قريش: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فقام أحدهم وقال: أسكتوا هذا الصابئ. فقاموا فضربوه. فقام العباس ويقول: تقتلون رجل من غفار ومتاعكم وطعامكم من قبيلتهم، يعني يمر من عندهم. فتركوه. أتى اليوم الثاني وإذا هو يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فقاموا فضربوه. فقام العباس ينبههم أنه رجل من غفار ومتاعكم وطعامكم من عندهم، فتركوه. قال: حتى قام اليوم الثالث يقول مقولته فحذرهم العباس ثم ذهب أبو ذر رضي الله عنه. من القصص الجميلة الطفيل بن عامر الدوسي، وكان رجلا رئيسا في قومه وشاعرا وحكيما، فلما قدم مكة رحبوا به وأطعموه وأضافوه. ثم قالوا له: إن بيننا رجل يفسد بين الرجل وامرأته وبين الأخ وأخيه فلا تسمع منه شيئا. قال: فأكثروا علي فأخذت الكرس فوضعته في أذني لكي لا أسمعه. يقول: وبينما بين ليلتين أو ثلاث وإذا أنا أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي إلى الكعبة، فقربت منه ومنعت الكرسف وقلت في نفسي: ويلك أنت تقرض الشعر وتعرفه. ثم سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم، فلما انتهى صاحبت النبي صلى الله عليه وسلم إلى منزله فقرأ علي القرآن فأسلمت. ثم قال: ما أفعل؟ قال: ارجع إلى قومك وادعهم إلى الإسلام. فقال: ادعو الله أن يأتيني بآية. فدعا الله جل وعلا فجاء له نورا بين جبينه، فقال: يا رب إنها كأنها ثلمة، يعني لو رآه العرب ظنوها أنها ثلمة في وجهه، فجعلها الله جل وعلا في عصاته. فأسلم زوجته وآباه، ثم أسلم مجموعة كبيرة من قبيلته. وفي بعد معركة الخندق أتى الطفيل رضي الله عنه بقوم ما يقارب من 80 رجلا وأسلموا عند النبي صلى الله عليه وسلم. منهم كذلك ضماد الأزدي، وكان رجلا يرقي يعالج الناس من الريح. فدخل مكة وسمع بخبر النبي صلى الله عليه وسلم فأتاه وأخبره، قال: إن كان بك شيء من الريح فأنا أعالج من الريح. فقال: أتسمع مني؟ قال: نعم. قال: إن الحمد لله، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يقول ضماد الأزدي: أعد علي ما قلت، فأعادها عليه صلى الله عليه وسلم. ثم قال: أعد علي ما قلت، فأعادها صلى الله عليه وسلم. فقال: والله إنني أعرف الشعر والكهانة وهذا ليس منه، أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، وأسلم. ثم بعد ذلك التقى النبي صلى الله عليه وسلم بمجموعة من الخزرج،
وجلس معهم منهم وهم أسعد بن زرارة وعوف بن الحارث والرافع بن مالك وقطبة بن عامر وقطبة بن عامر بن نابي وجابر بن عبد الله، وشرح لهم الإسلام فأسلموا وقالوا والله أنه الذي أخبرت به اليهود فلا يسبقون عليه، فأسلموا في تلك اللحظة. ثم ذهبوا إلى المدينة وانتشر خبر النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، وكانت أول إرهاصات لبيعة العقبة الأولى التي سوف تأتينا بإذن الله جل وعلا في الحلقة القادمة وفي اللقاء القادم. ولعل أيها الأحبة أن أشير على أمر عظيم جدا، أن هؤلاء الذين أسلموا وذكرت إسلامهم كانوا يسلمون بمجرد سماعهم للقرآن العظيم. ولذا أقول أيها الأحبة هذا القرآن الذي بين يدينا هو والله أنه النور وأنه الفتح وأنه التمكين، وما تركه أحد خلف ظهره إلا خذله الله. ولذا ينبغي أيها الأحبة أن نستشعر فيه التأثير وفيه البركة وفيه السعادة. والله أن الإنسان يحرم الخير إذا حرم قراءة القرآن. ينبغي لكل مسلم أن يكون له ورد مع هذا الكتاب العظيم الذي أثر على جميع البشر، وكم من أناس ما أسلموا إلا بسماعهم للقرآن كما حصل معنا من هذه القصص العظيمة. أسأل الله جل وعلا أن يسددنا وإياكم لكل خير، وأن يحشرنا وإياكم في زمرة النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته. اللهم إنا نسألك يا رب العالمين أن تحشرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لفعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.